السلام عليكم ورحمة الله. مشاهدينا الكرام، كتشاهدوا معنا هاد ال plafond هذا ديال الاودي، يعني صاحب ال plafond هذا مشى غلفو عند شي واحد ودار ليه واحد التوبة. الاخوان لا علاقة، الصراحة الله تكرفس عليه وتكرفس علينا حتى حنا اللي كنعاودوا له الغلاف. كما كتشوفوا هانتوما التوب تحيد والبونجا بقات لاصقه. والمشكل في هادشي كامل هو هاد الغلاف هذا ما ضربش 3 شهور، يعني يا الاخوان يلا واحد 3 شهور باش صايبو وطاح ليه التوب. ودابا فاش جينا حنا باش غنبدلوه، شوفوا الاخوان هانتوما، يعني البونجا شي بقى لاصق في ال plafond، شي بقى لاصق في التوب، شي تكرفس عليه وتكرفس علينا حتى حنا الاخوان. راه باش غادي تحيد هاد البونجا راه مشكل. دائما كنقول لكم اختاروا التوب اللي يكون ديال البلافويات يكون مزيان. هانتوما الاخوان شوفوا هذا دابا تكرفس عليه نيشان. دابا حتى ال plafond واخا غادي تجي تخدمو ما غاديش يطلع مفيني 100%، ضروري ما غادي يبقى واحد شوية ديال الديفويات. يعني من الاحسن دير خدمة زينة من الاول الاخوان. هانتوما هاد التوب هذا راه ما صالحش، اللي كيكون فيها البونجا كيتفرق، يعني ما خدامش. من الاحسن دير توب يكون مزيان وتهنى كاع.